زين، وبعدين نشرح محاضرة جديدة عن الاي والاير structures، وبعدين ناخذ الكويز. ماشي؟ فانتوا يعني قاريها، المفروض تكون بها كويز اليوم، بس يعني الكويز جدا بسيط عنها، يعني مجرد هي الصورة من هالصورة انتوا اذا حافظينها حتجاوبون الكويز. فخلنا نحكي عنها. أول شيء راح نحكي عن Male Reproductive System. يتكون من A testes، عندنا epididymis، عندنا ductus deferens، عندنا urethra، عندنا pelvic part، عندنا penile part، عندنا penis، عندنا accessory glands، seminal vessels، prostate gland، bulbourethral gland اللي هي Cooper gland. Okay. فهذا الشكل anatomy of the male reproductive system. هذا طبعا كتب عليه الاطلاع، لان انتم راح تاخذونه بالتشريح، ما بدي اكرر عليكم، بس مجرد التذكير يعني شو الاجزاء الاساسيه. ندخل بالهيستولوجي احنا فاهمين يعني الصوره العامه. structures هذا testes، عندنا هاي الكارديال ابيديدايمس، هاي كابيوت ابيديدايمس، عندنا هذه restructure venous muscles، وهذه sigmoidal flexure، هاي نوع muscle هنا، وهاي prostate. اوكي، يعني هاي الاجزاء الاساسيه بس بدكم تباعوا لها. هنا هذا مهم، هو seminal vessels. زين، فهاي الاجزاء الاساسيه، بس مثل ما قلنا الاطلاع، بس رايكم تذكرون الاشكال. فهسه نجي الى هذا الفيجر اللي هم يحكي لنا على human testes. راح نشوف هنا نبدا من هاي الداكس اللي هي ductus deferens. عندنا هاي ductus epididymis، وعندنا هنا هذا الجزء هو ductus efferent. هذه tubule rectus، عنده interstitium، وهاي tubulus، هاي tubulus contortus. زين، هاي lobulus testes، وعندنا هاي المنطقة يسموها subculum testes. اوكي، هاي tonica albuginea، وهاي المنطقة هي mediastinum testes. زين، هسه نجي ناخذ هيستولوجي. فهذا سلايد هيستولوجي، يعني هاي نفس الاجزاء اللي شفناها، بس راح نشوفها بشكل ستين مصبوغ. في outer layer عندنا هاي تونيكا البوجينيا، هاي الاوتر لايرز، او نمبر 1. عندنا هاي تونيكا فاسكولاسا. زين، هذه عندنا هاي المناطق interstitial connective tissue. interstitial يعني ما بين ال structures. هذه هنا يسموها seminiferous tubules، وهذه cells interstitial cells leading cells. okay. عندنا هاي number 6 seminiferous tubules. هاي seminiferous tubules. عندنا هذه المنطقة هذه اللي هنا يسموها septa، وعندنا هاي tonica vasculosa، وهذه seminiferous tubules، وعندنا هاي septa. عندنا interstitial cell of leading interstitial cell connective tissue، وعندنا 13 blood vessels. هاي blood vessels شكلها مقطعي، وهاي germinal epithelium. يعني germinal هي اللي تكون هاي اللي هي leading interstitial leading cell. زين، وهاي يسموها sertoli cells. هاي capillary، وهاي primary spermatocyte. طبعا هو أهم شيء بالreproductive system الميل هو عملية تكوين السبرم. فبرايمري spermatocyte يعني شنو؟ يعني هي spermatocyte. سبيرم يعني جاي من هي الخلية الأولى للسبيرم. فنشوف احنا نعرف السبيرم إنه بيتيل، بس هو برايمري بدون تيل، يكون شو كان ما شكله شكل أي خلية ثانية بالجسم. راح يكون بسيل وول، يكون بنيوكليوس، هاي ستركتشرات. زين، فاحنا عادة هذا الشكل البرايمري إلى السبرماسايت، وبعدين راح يبدأ يصير ب differentiation لحد ما يعطينا السبرم. عندنا leading cells interstitial tissue. هاي الأهم شكل ثاني. هنا نجاوبكم الماكروفاج. هسه الماكروفاج موجودة هنا، والكابيلاري هاي والليدنج والسيمينيفرس تيوبولز. الماكروفاج موجودة بكل أنواع التشو. احنا مرة شرحنا وظيفتها. هاي الماكروفاج قلنا وظيفتها مناعية. هاي وظيفتها شنو؟ التهامية. يعني أي ماكروفاج، أي جيرمز، old cells، الخلايا القديمة، هاي شغلتها هنا شنو؟ تيجي تلتهمها engulfment، تسوي تلتهمها وتخلصها من السيل الموجودة. اوكي، هنا cross
section showing one seminervous tubule. فهذا يعطينا جزء واحد من التيوبيول. نجي هسه هنا نمبر 1، هذا يسمونه دارك A دارك B اللي هو سبرماتوغونيا. هنا برايمري سبرماتوسايت. اوكي، قلنا هنا السايت شكلها يكون اشكالها حال اي خليه ثانيه. اوكي، يعني تقريبا شكلها مشبه شكل الوايت بي سي، يشبه الخلايا. اوكي، يعني بعدها برايمري ما متكونه. عندنا هذا هو دائما يكون هو الكونكتيف تيشو. هذا الجزء كونكتيف تيشو، دائما اكو كونكتيف تيشو باي ستراكشر هسه ندرسه. سبرماتايدز، وعندنا هاي سيرتولي سيل، وهاي سيمنيفرس تيوبيول انترستيشيال سيل. اوكي، بس اريد هاي شنو تركزوا على هذه برايمري سبرماتوسايت يعني، وهاي سبرماتايد. ذني الشغلات المهمة في هذا الفيجر. زين، هسه احنا مثل ما قلنا ما انه سبرماتوجينيسيس الشغله هي جدا مهمه بالمين ريبرودكتيف سيستم. فاريد نشوف شلون تقدر تحول هاي السيل من early spermatoid تتحول الى شنو؟ تتحول الى late spermatogenesis، بس تتحول الى سبيرم. يعني سبيرم تكون عباره عن خليه تحتوي على هذا تيل. فهي عمليه التحول مالته هنا بهذا الفيجر. نشوف انه مجموعه من الخلايا يسموها supportive cell اللي هي الساندم، مثل interstitial cell. عندنا كابيلاري عم تعطينا nutrient، عندنا مايلويد cell، هاي ايضا كابيلاري هنا. عندنا هاي فايبروبلاست ايضا تعطينا شنو support لهذا structure. عندنا هاي البيزل لامينا تصلنا هذا السبورت عن هذا الجزء اللي يكون لنا السبرماسايت. عندنا هنا نجي هنا نشوف الأرلي سبرماتايد سيتوبلازميك بريدجز، وعندنا secondary سبرماتايد. اوكي، وعندنا هسه برايمري سبرماتوسايت وسبرماتوغونيوم. هنا سيرتولي سيل. زين، وهنا عندنا initial spermiogenesis، عملية الميوسيس. طبعا هي الميوسيس هي عملية تسوي شلون يصير هنا الديفرنشيت، تحول هاي السيل تبدأ تكون هذا التيل، وبعدين تتحول إلى هاي بالليت بالجزء الأخير، وبعدين شنو تصير ريليز تنطلق. هسه هذا الميل يعني هاي شغلات بسيطة. نجي على الفيميل. تكون ovaries، oviducts، uterus، vagina and vulva. ما راح ناخذ هواي شغلات بيه، يعني شغلات بسيطة. بس تخص الهيستولوجي كم سلايد انتو اصلا ندي بالستاد راح تاخذوها بالنظري، فنعطيك بس شغلات جدا بسيطة. بس هاي مجرد تذكير. شنو الفاجينا consists of a mucosa، muscular layers and fibrous adventitial layers، يعني تتكون من مادة مخاطية، وعندنا layers هي العضلية. عندنا هاي fibrous adventitial layer أو طبقة هاي fibers. epithelium of the mucosa is gland. And the muscular layers is composed of longitudinal and circular smooth muscles. يمكن الإنترنت لا يسمعون طلاب؟ hello؟ لا يسمعون؟ يمكن الإنترنت انقطع عندي؟ اي دكتورة نسمع. ماشي. And the muscular layer is composed of longitudinal and circular smooth muscle fiber. هاي النوع المصل موجودة بها. Fibrous adventitia, which is also rich in elastic fiber, connect the vagina with adjacent structures. يعني هاي يسوي لنا connection. عملت هاي الorgan is stable in place. The high content of elastic tissue and muscle allows expansion of the vaginal wall during parturition. The vaginal epithelium undergoes slightly changes during the menstrual cycles. يعني بحالة menstrual cycles عندنا مجموعة من التغيرات بالابيثيليوم. Under the stimulus of estrogen, the epithelial cells synthesize glycogen. يعني هذا الهرمون هو الاستروجين راح يغير راح ينطي stimulus تكون الابيثيليal cells تكون glycogen which is converted into lactic acid. Okay. راح يتحول glycogen يتحول إلى lactic acid يعني حامضي by bacteria in the vagina. Okay. So بكتيريا راح تعطينا شنو؟ تعطينا الحموضة. The resultant acid environment probably plays an important role in maintaining the suitable bacterial flora. Okay. فلذلك دائما
تكون البي اتش، البي اتش للفيميل تكون بي اتش حامضي. شو سبب؟ سبب هرمون الاستروجين اللي يأثر لنا على الجلايكوجين ويحوله إلى لاكتيك أسيد، ولأنه أيضا موجودة هاي البكتيريا الموجودة بداخل الفاجينا، فعادة يكون البي اتش حامضي. على العكس انه الميل سيستم يعني السبيرم تعيش البي اتش قاعدي، عادة 8 between 8 and 9 دائما قاعدي. اذا صار حامضي او نيوترال تموت السبيرم، وهنا بالعكس، هنا اذا صار يعني نيوترال او قاعدي ما يعني هم يصير بمشاكل، حتى تصير مشاكل بتكوين الاجنه. زين، فنجي هسه هذا الاوفري، يعني هذا كورتكس، ميدولا، اوكي، عندنا هاي germinal epithelium، primordial follicles، وهنا عندنا cortical stroma أو primary follicles، هذا الأوسايت nuclei وcortical stroma. هسه نجي إلى البريست. هسه بس نشوف الهيستولوجي إله. هنا عندنا هاي اليوبس تشو، عندنا هذا lactiferous duct systems اللي هي for lactation يعني for الرضاعة. lactiferous sinus، اوكي، هاي المنطقة يعني for secretion of milk. opening of the sinus، هاي الاوبننج هنا. هاي بحالة الانأكتيف. اما تكون حالة الاكتيف lactating breast تكون شو، احنا راح نشوف الاختلاف شنو enlargement in secondary lobules و elaborate duct system، يكون بيها مثل ما شفنا هذا شنو يكون بيه elaborations. وهنا إذا جينا أخذنا سيستولوجي إلى راح نشوف الميلك، راح نشوف هذه milk lipid، هاي الالفيولار cell، وهنا basal lamina، زين، والمايوابيثيليال cell. نيجي هسه عندنا حالة ال early secondary follicles. يعني ما أخذت لكم مرحلة، بس الحالات الأخيرة اللي بتتميز بها الأوسايت. طبعا هاي الأوسايت هي يعني البيضة، أوكي. وهاي الدرمدار هي منها، هاي الزونة بلوسيدا، أوكي. هذا طبعا سلايد مهم تركزوا وياي عليه. زين، هذا الأوسايت، وعندنا هاي الزونة بلوسيدا، وهاي اللي برا يسمونها الزونة جرانيولوسا. طبعا هاي الأجزاء ثلاثة تلعب دور رئيسي بعملية الفرتيلايزيشن الأخصاب. هاي الأرلي نجي نشوف الاختلاف باللايت. راح نشوف الأوسايت راح يكون شوية شكلها راح يختلف. عندنا زونة بليوسيدا تكون شوية more thickness، إن هاي زونة جرانيولوسا تكون جدا thick، أوكي. هاي مناطق ثانية، بس أنا هاي أهم شيء عندي لأن الثلاثة. أوسايت اللي زونة جرانيولوسا، زونة بليوسيدا، ماشي. هسه نجي البلاسنتا. عندنا هنا البلاسنتا عندنا أنه هنا الفيتال component of placenta chorionic villus، وعندنا هذا cytotrophoblast. هاي المنطقة filled with maternal blood intervillus space، وعندنا هذه maternal component of the placenta، هذا الجزء يعني هاي it's easy as possible، ماشي. هسه نجي المحاضرات الجديدة.